والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن
لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها كلما رزقوا منها من ثمرات رزقا من ثمرة رزقا أو مامنية قالوا مساعد जी अपनी कर रहे हैं इसका अपनी कर रहे हैं من ثمرات علامة या कौल पे वक्त कर लो या फिर इधर अगर आगे सांस लिया तो फिर उधर मीनू कौल पे करना है يحملون وهم يحملون من ثمرات الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وعدوا بها متشابها वो तो हो गया अब अगली आयत गलत पढ़ रहे हैं وعدوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها यही सबक दोबारा याद करो यही सबक ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا अच्छी तजवीद के साथ पढ़ें बेटे तजवीद के साथ पढ़ें लाउडली पढ़ें فما فوقها إن الله